هاي دواخلنا بالضبط. يعني دواخلنا. إذا سألتك كاظم الساهر ملحنا ماذا أضاف للأغنية العراقية؟ الكثير. كاظم الكثير. كاظم يلحن المعنى في كاظم شوفي أول شخص باعتقادي، حتى إذا ردنا مو نبالغ نقول الحقيقة، حتى عبد الحليم حافظ ما قدر يسوي الشغلة سواها كاظم. اللي هي أنا هذا مو مبالغ، إيصالا للمعنى يعني. مثلا عبد الحليم حافظ احنا شايفيه دائما غنى قصائد، غنى قصائد لنزار قباني. نعم. واذكر غناها عند حفلات غنى بها قصائد، في نص الاغنيه كان يصير ضوضاء بالقاعه. نعم. وكان تصفيق، كل مقطع يصفقون ويصوفرون، يعني فالشغله بها اشبه من معاناة، تشويش، كان يناضل حتى يوصل تشويش للقصيدة. كأنه. نعم. أنا شفت حفل لكاظم في إحدى دول الخليج، حفل كانت قاعة كبيرة جدا، وغنى قصائد نزار قباني. لم أشاهد هذا الأجواء إلا في الفرق السيمفونية. نعم. كان الناس اللي جالسين يستمعون بخشوع لكاظم، بصمت، باحترام كامل، وما يقولون كلمات الإعجاب ولا يصفقون إلا بعد أن انتهى كاظم من القصيدة. هذا ما حد مسويه. نعم. ما حد يقدر يوصل القصيدة للناس بهالطريقة. بهالطريقة. كاظم وصل. هذا شيء فقط هذا يشكر عليه كاظم، نقول عليه فنان. جميل. وبعدين كاظم ليس ذنب لما يلحن القصائد القريض، يعني اللغة العربية الفصيحة، مو ذنبه، بالعكس هاي يعني صحة للأغنية. يعني ابتعد عن الابتذال بالغناء بالكلمات الرخيصة اللي الآن متداولة، وقدم يعني أحلى القصائد لأبرع الشعراء. نعم. بالحديث عن